السلام عليكم، ازيكم شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله نكمل شرح منهج الاحياء للصف الاول الثانوي. كنا اتكلمنا في المرات اللي فاتت عن الكربوهيدرات والبروتينات والدهون. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن الاحماض النوويه. حابب ابدا شرح درس الاحماض النوويه بمثال كده احنا بنشوفه في حياتنا، يعني لما بنكون بنسمع فيلم او مسلسل، باللي هو الشكل اللي هو ما بيبقى فيه حاجه كده لاثبات النسب، فاقول لك احنا يلا نعمل ايه؟ تحليل دي ان ايه. طب ايه هو تحليل الدي ان ايه ده؟ هو عبارة إن الدكتور بيكون بيدور على صفات متشابهة ما بين الأب والابن، وإذا كان قلت الأب والابن متشابهة يبقى أنا كده أقصد صفات إن الأب ورثها لابنه، يبقى كده الصفات دي صفات وراثية. اتفقنا؟ فالدكتور لما يجي يدور على الصفات المتشابهة دي أو الوراثية دي بيدور عليها على حاجة اسمها الدي إن إيه، اللي هو مين؟ اللي هو حمض نووي من ضمن نوعين من الأحماض النووية، وده موضوع درسنا النهاردة. طب ازاي الدكتور بيوصل للحمض النووي اللي هو دي ان ايه مثلا ده؟ وفي نوع تاني على فكرة اسمه ار ان ايه. دي ان ايه وار ان ايه دي نوعين من الاحماض النووية. بس ازاي الدكتور بيوصل للحمض النووي ده عشان يشوف الصفات المتشابهة ما بين الاب والابن؟ في الاول بيجيب الشخص ده وياخد منه خلايا او انسجة، يعني من كده بياخد منها خلايا من مناطق معينة، يعني مثلا زي خلايا شعر كده، يعني حاجات عادية سهل ان هو ياخدها يعني. بعد كده بيفحص الخلايا دي ويشوف في النواة بتاعتها، وبعد ما يفحص النواة يشوف جواها حاجة اسمها الكروموسومات. فلما يجي يشوف الكروموسوم ده يلاقي فيه الحمض النووي اللي احنا بنتكلم عنه، بس هنلاقي منه جزء واحد بس من الحمض النووي ملفوف حوالين بروتينات. لو تفتكر معايا، لو تفتكر في الدرس البروتينات، تقدر تقول لي نوع البروتينات دي ايه؟ برافو عليك، بروتينات نووية، اللي احنا قلنا ان هي بتبقى مرتبطة، بروتينات مرتبطة بأحماض نووية. شاطر. فلما بيفحص الحمض النووي ده بيلاقيه بيتكون من حاجة أصغر، مكونات ليه. ايه هي؟ حاجة اسمها النيوكليوتيدات. يبقى احنا كده قلنا ان هو بيشوف الجسم بياخد منه خلايا، الخلايا دي بيطلع منها، بيفتح النواة وبيطلع حاجة اسمها كروموسومات، بيلاقي فيها جزيء من الحمض النووي اللي هو موضوع درسنا النهاردة، سواء كان دي ان ايه او ار ان ايه. تمام. بعد كده بيشوف ان يلاقي ان الحمض النووي ده بيتكون من نيوكليوتيدات. طب تقدر تقول لي، هو بما ان الحمض النووي ده جزيء عضوي كبير، لان هو اصلا من ضمن الاربعة اللي احنا اتكلمنا عنهم، من اول الباب بنتكلم عن اربعة: كربوهيدرات، بروتينات، دهون، احماض نووية. فهو واحد منهم، معنى كده ان هو مين؟ ان هو بوليمر. يبقى بيتكون من وحدات اصغر اللي هي مين؟ نيوكليوتيدات اللي هي مين؟ مونيمر. لأن هو جزيء عضوي كبير، يبقى لازم يكون بوليمر بيتكون من مونيمرات. هو البوليمر اللي هو الحمض النووي، المونيمرات بتاعته هي مين؟ حاجة اسمها النيوكليوتيدات، وهنتكلم عن تركيبها بالتفصيل كمان شوية. وبرضه زي ما كان في البروتينات ان المونيمرات بتاعتها بترتبط ببعضيها، اللي هي مين المونيمرات بتاعت البروتينات؟ الأحماض الأمينية كانت بترتبط بروابط، أيوة، ببتيدية. وده ببساطة لأن هي مركبات صغير، فلازم هترتبط ببعضيها عشان تكون مركب كبير، فلازم يبقى فيه ارتباط يبقى فيه رابطة. فبرضه نفس الحكاية هتحصل مع مين؟ مع النيوكليوتيدات دي المركبات الصغيرة اللي هتكون لك الجزيء العضوي الكبير اللي هو الحمض النووي، فلازم يبقى فيه رابطة ما بينهم، الارتباط، فلازم يبقى فيه رابطة. الرابطة هنا هتبقى رابطة نوعها تساهمي، رابطة تساهمية، اللي هتربط النيوكليوتيدة بالنيوكليوتيدة عشان تكون لك الجزيء الكبير اللي هو الحمض النووي. يبقى كده الرابطة في البروتينات أو في بين الأحماض الأمينية في البروتينات رابطة بابتدية، لكن الرابطة في النيوكليوتيدات في الحمض النووي رابطة تساهمية. تمام؟ اتفقنا؟ اتفقنا. وبعد ما عرفنا ان تركيب الحمض النووي بيتكون من نيوكليوسيدات وان هي بترتبط ببعضيها بروابط تساهمية، تعالى بقى نتكلم عن تركيب النيوكليوتيدة نفسها. النيوكليوتيدة في الاساس بتتكون من 3 حاجات. شفت انت الشيف حسن ولا الشيف شربيني لما بيقول وصفة؟ هي دي وصفة، تحفظهم لي كأنها وصفة. عندك واحد جزيء سكر خماسي، وعندك واحد قاعدة نيتروجينية، وعندك مجموعة فوسفات. يبقى عندك واحد جزيء سكر خماسي، وواحد مجموعة فوسفات، وواحد قاعدة نيتروجينية. تعال ناخدهم واحد واحد. عندك بيقول لك واحد جزيء سكر خماسي،
طب ليه هو سكر خماسي؟ من الشكل اللي باين قدامك ده هتلاقي ان فيه 5 ذرات كربون، 5 ذرات كربون، فعلشان كده هو سكر خماسي. السكر الخماسي ده ليه نوعين بالنسبة للأحماض النووية، بمعنى ان هو فيه نوع اسمه سكر رايبوز، ده سكر خماسي. سكر الرايبوز ده سكر خماسي، تمام. ده موجود في حمض نووي معين. احنا قلنا في اول الدرس ان فيه عندي نوعين من الاحماض النووية. قلنا عندك RNA وفي DNA، RNA و DNA، وهنقول الفرق ما بينهم كمان شوية، بس يعني خلينا دلوقتي نركز في السكر الخماسي. السكر الخماسي قلنا في سكر رايبوز، وده بيبقى موجود في RNA. وعندك سكر دايوكسي رايبوز، ده موجود في DNA. طب ايه كلمة دايوكسي رايبوز؟ بص، كلمة دايوكسي، داي اوكسي يعني اوكسي اكسجين، داي يعني منزوع او منقوص يعني ناقص، بناقص اكسجين. يعني ده سكر رايبوز عادي بس بينقص ذرة اكسجين عن الرايبوز، عن السكر الرايبوز. اما القاعدة النيتروجينية ومجموعة الفوسفات دول ممكن تعتبرهم كأن هما اليد بتاعت او يعني ايدين للسكر الخماسي، لان واحدة من طرف والتانية من طرف. فهتلاقي مثلا ان مجموعة الفوسفات متصلة بذرة الكربون رقم 5 في السكر الخماسي. وعايزك تبص لي كويس على الشكل اللي قدامك وتشوف لي ذرة الكربون رقم 1 فين و2 فين و5 فين، علشان ده هيفرق. تمام. بيقول لك ان هي بتبقى مرتبطة بالسكر، يعني الخماسي بتبقى مرتبطة برابطة تساهمية بذرة الكربون رقم 5. مجموعة الفوسفات بترتبط ذرة الكربون رقم 5 برابطة تساهمية. خد بالك برضو معلومة كده، ان الفوسفات، مجموعة الفوسفات دي هي اللي بترتبط بالنيوكليوتيدة التانية عشان تكون لك الحمض النووي. احنا قلنا النيوكليوتيدات بترتبط ببعضيها بروابط تساهمية. هي ماشي، مجموعة الفوسفات بترتبط بذرة الكربون رقم 5 برابطة تساهمية، وفي نفس الوقت بترتبط بالنيوكليوتيدة التانية برابطة تساهمية علشان يكون لك الجزيء الأكبر اللي هو الحمض النووي. أما بقى بالنسبة للقواعد النيتروجينية دول 5، وتحفظهم لي، لازم تحفظهم دول ما تنسوش. تحفظهم: أدينين جوانين، صيمين سيتوزين، يوراسيل. أدينين جوانين، أدينين جوانين، صيمين سيتوزين، يوراسيل. أدينين جوانين، صيمين سيتوزين، يوراسيل. وملحوظة إن كل نوع من الأحماض النووية بيبقى فيها 4 بس، يعني ممكن 4 هما اللي يكونوا النيوكليوتيدات بتاعته. يعني عندك مثلا في DNA هتلاقي إن الأدينين والجوانين والسيتوزين والصيمين دول بيكونوا DNA، النيوكليوتيدات بتاعت DNA بيبقى فيها النوع ده من القواعد النيتروجينية. أما الRNA بيكون فيها نفس ال4 مع اختلاف بسيط، يعني هتشيل واحدة وتحط يوراسيل، هتشيل الثايمين وتتبدلها باليوراسيل، يعني هيبقى فيها أدينين جوانين سيتوزين يوراسيل مش صايمين. الصايمين ده في DNA. يبقى كده ممكن نقول ان اللي بيميز ما بين الRNA والDNA ان الRNA بيبقى فيه يوراسيل، لكن الDNA فيه مين؟ ثايمين. ده بالإضافة لنوع السكر، احنا قلنا ده رايبوز الRNA، لكن ده يوكسي رايبوز ده DNA. وRNA على فكرة RNA، الR دي بسبب سكر الرايبوز، لكن DNA الدي دي من دايوكسي عشان تفتكرهم أكتر، يعني DNA دايوكسي رايبوز، لكن RNA من رايبوز. تعالى بقى نتكلم عن تصنيف الأحماض النووية. احنا من أول الدرس اتكلمنا إن هي بتتصنف لاتنين، إلى DNA و RNA، وقلنا إن DNA ده حمض نووي السكر الخماسي فيه رايبوز لكن منقوص الأكسجين، بمعنى إنه دايوكسي رايبوز. أما ال RNA ده حمض نووي رايبوزي، بمعنى إن السكر الخماسي فيه هو سكر رايبوز مش منقوص ولا حاجة. يبقى كده أول نقطة إن ال DNA ده بيتكون سكر دايوكسي رايبوز منزوع الأكسجين، أما ال RNA ده سكر رايبوز. احنا تقريبا هنتكلم نفس الكلام هنعيده تاني يعني، بس عشان تفتكر أكتر. تاني حاجة قلنا إن بالنسبة للقواعد النيتروجينية إن ال DNA بيتكون من 4 قواعد وال RNA 4 قواعد، لكن الفرق إن هم إيه؟ دي بنبدل واحدة مكان واحدة، مينفعش تبقى دي هنا ودي هنا. فقلنا إن ال DNA بيتكون من القواعد اللي ممكن تبقى فيه، يعني أدينين جوانين صايمين سيتوزين، ده كده DNA. أما ال RNA أدينين جوانين سيتوزين يوراسيل، عشان احنا قلنا إن الصايمين هي اللي بتتبدل، مينفعش تبقى في ال RNA، واليوراسيل مينفعش تبقى في ال DNA، وهكذا يعني.
المعلومة التالتة بقى بيقول لك ان الدي ان ايه بيتكون من شريطين من النيوكليوتيدات، لكن الار ان ايه بيتكون من شريط منفرد من النيوكليوتيدات. بمعنى ان انت عندك دلوقتي مثلا نيوكليوتيدة، قلنا احنا من شوية مجموعة الفوسفات بترتبط برابطة تساهمية مع نيوكليوتيدة تانية، وهكذا وهكذا بتتكرر لغاية ما تكون لك شريط من النيوكليوتيدات دي. شريط يعني نيوكليوتيدة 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 شريط. تمام. لو الشريط ده فضل منفرد وفي نفس الوقت مفهوش صيمين لكن فيه يوراسيل، يبقى ده كده شريط ار ان ايه. لكن لو الشريط ده جا شريط تاني زيه، ومش زيه متماثل يعني زيه شريط تاني عادي، وارتبط معاه، كده هيكون لك الدي ان ايه، بس برضه بشرط ان ما يكونش فيه يوراسيل. هيبقى دي ان ايه يبقى ما فيهوش يوراسيل لكن فيه صيمين. وخد بالك برضه من معلومه ان ازاي الشريطين دول هيرتبطوا ببعض. الفكره ان هما بيرتبطوا ببعض في منطقه القواعد النيتروجينيه دي. وافتكر بص على الشكل التاني بتاع النيوكليوتيد التركيب بتاعها، هتيجي عند القاعده النيتروجينيه دي، كل قاعده نيتروجينيه من شريط بترتبط بالتانية عن طريق رابطه هيدروجينيه، وبكده يكون ان الشريطين دول يرتبطوا ببعض، فكده بيجي دي ان ايه، بس في نفس الوقت مفيهوش يوراسيل، فيه صايمين. النقطة الرابعة بقى عن مكان الأحماض النووية دي. عندك الدي ان ايه ده بيبقى موجود داخل نواة الخلية، زي ما قلنا احنا في الأول الدكتور بيعمل ايه؟ تحليل دي ان ايه، فهو بيدور على الدي ان ايه في الكروموسومات اللي موجودة جوه نواة الخلية. تمام. اما بالنسبة للار ان ايه ده حاجة كده بتستنسخ، يعني بيتنسخ من الدي ان ايه جوه نواة الخلية، بعد كده بيطلع الى السيتوبلازم، لان الدي ان ايه اصلا هو اللي بيحمل المعلومات الوراثية. فالار ان ايه بيتنسخ منه، يعني بياخد صورة منه من المعلومات الوراثية دي عشان هو بيستخدم في بناء البروتين، فلازم هيتنسخ من الحمض النووي دي ان ايه جوه النواة عشان هو جوه النواة، فياخد مثلا اللي هي الحاجات اللي بتخليه يعني الكود اللي بيخليه يصنع بروتين معين، ويطلع بيه لفين للسيتوبلازم عشان في السيتوبلازم ما يتصنع بقى. يعني دي هتفهموها بعدين، بس يعني كده كفكرة عشان تبقوا فاهمين يعني وواعيين. يبقى كده الدي ان ايه موجود جوه النواة، لكن الار ان ايه بيبقى جوه النواة، بيتصنع جوه النواة، وبعدين بيطلع للسيتوبلازم علشان تتم ترجمته عشان يكون لك البروتين اللي مسؤول عن ظهور صفة وراثية معينة. تعالى بقى يعتبر لأهمية الدي ان ايه والار ان ايه. الدي ان ايه بيقول لك ان هو بيحمل المعلومات الوراثية، بمعنى ان هو مسؤول عن اظهار الصفات المميزة للكائن الحي. يعني مثلا الدي ان ايه بتاع الانسان غير الدي ان ايه بتاع الحيوان غير الدي ان ايه بتاع النبات. فالدي ان ايه بتاع الانسان مسؤول عن اظهار صفات الانسان، يعني لو الدي ان ايه ده موجود عند انسان هيطلع بشكل انسان، لكن لو موجود في نبات هيطلع النبات بشكل نبات. فدي الفكرة، ان هو بيسأل عن اظهار الصفات المميزة للكائن الحي. اظهار الصفات المميزة للكائن الحي، يعني الكائن الحي ده نوعه ايه، مثلا انسان حيوان بتاع كده. اتنين بيقول لك تنظيم جميع الأنشطة الحيوية للخلايا، طبعا لأن المعلومات اللي جوه الدي ان ايه ده بتنظم الخلايا، بتنظم شغلها، بتنظم مثلا انتاج البروتين، بتنظم شغلها من انتاج الهرمونات، بتنظم كل حاجة. تعالى بقى للار ان ايه. الار ان ايه هو اصلا الفكره ان احنا لسه جايين دلوقتي ان هو بيتنسخ من الدي ان ايه عشان يطلع يترجم في السيتوبلازم الى بروتينات. فهو يعتبر وظيفته الاساسيه البروتينات. فالبروتينات دي بتعمل ايه؟ بتظهر الصفات الوراثيه. هتقول ازاي يظهر الصفات الوراثيه وان الدي ان ايه هو اللي بيحمل المعلومات الوراثيه؟ هقول لك لما الار ان ايه ده بيتنسخ من الدي ان ايه، فهو كده اخد المعلومات الوراثيه دي او الشفره اللي موجوده على الدي ان ايه ده وطلع ترجمها البروتين. البروتين ده اظهر صفه وراثيه. اما طول ما مثلا الدي ان ايه موجود وما اتنسخش الار ان ايه منه، طب ما كده عمره ما هيتكون او ما هتظهر الصفه الوراثيه. يعني هو لازم يتنسخ ويترجم عن طريق الار ان ايه عشان تظهر الصفه الوراثيه. لو ما اترجمش يفضل الدي ان ايه عادي ومش هيحصل حاجه، فهو كده مسؤول عن ظهور الصفات الوراثيه. بعد كده البروتينات دي برضو بتنظم الأنشطة الحيوية. طبعا انت عندك مثلا بروتينات بترفع لك مثلا كذا، وبروتينات بتخفض كذا، بروتينات بتعمل كذا، فأكيد بتنظم الأنشطة الحيوية. وبكده نكون وصلنا لنهاية الدرس وكمان الفصل. أتمنى تكونوا فهمتوا واستفدتوا. لو عجبكم الشرح شاركوه مع زمايلكم، يمكن يستفيدوا ويكون سبب ربنا يكرمكم علشانه. وفقنا الله وإياكم. السلام عليكم.